يا أهلا بكل متابعين إيمان في كل مكان. وحشتوني قوي من الرواية اللي فاتت. النهاردة جايبة لكم رواية جديدة حلوة قوي، متأكدة إن كلكم هتحبوها. اسم الرواية عشق الآغا. رواية حلوة قوي، متأكدة إن كلكم هتحبوها. لكن قبل ما نبدأ رواية النهاردة، يا ريت ما تنسوش تصلوا على النبي وتشجعوني باللايكات الكتير، وكمان تشيروا الرواية الحلوة دي على الفيسبوك وكمان مع كل أصدقائكم. وهستنى آرائكم في الكومنت وتعليقاتكم الجميلة اللي دايما بتساعدني. يلا بينا نبدأ روايتنا. بقى معقول أني عثمان الشمندري تكون ولد أخوي في الملجأ بقالها سنين وأني معرفش عنها حاجة؟ كنت فاكر إنها ميتة مع أبوها وأمها في الحادثة. أنت بنفسك يا آغا لازم تدور لي عليها وتجيبها لي لغاية هنا. دي بنت عمك ولازم تصونها. حاضر، أوعدك إن شاء الله هجيبها لغاية هنا، بس احنا ما نعرفش اي حاجة عنيها ولا شكلها ولا اسمها. هدور عليها كيف وهجيبها منين يا ابوي؟ مصر كبيرة جوي، والله اعلم هي فين دلوقتي. ماليش صالح، انت ليك رجالتك كتير جوي، ده انت كبير البلد وعمدة الصعيد كلاتها يا حضرة الاغا. انت هتعرف سكتك كويس جوي، واني في ظرف يومين لو ما جبتهاش هسيب البلد كلاتها وهروح على مصر، هجيبها وارجع هنا. حاضر يا حاج، اوعدك اني هرجعها ان شاء الله. هعمل المستحيل وهجلب مصر عليها واطيها لغاية ما ارجعها. وفعلا اتصل بالرجالة، عايزكم كلاتكم تجهزوا لي العربية وتجهزوا السلاح، لازم نسافر مصر دلوقتي. وفعلا جهز رجالته وكان في طريقه لمصر. أما البنت الجميلة دي اسمها عشق، هي بنت عمه وقاعدة في الملجأ من وهي صغيرة. انتي عارفة يا منى بحلم بإيه؟ بحلم يكون ليا عيلة، ويكون ليا أب وأخ وعم وابن عم وأخت. مش عارفة، قلبي دايما بيقولي إني أكيد ليا أهل وأكيد هيسألوا عليا. يمكن في يوم من الأيام يكون ليا عيلة. يا حبيبتي، احنا اللي بيدخل الملجأ ده ما بيخرجش منه. مستحيل، مستحيل نخرج من هنا. عارفة ليه؟ لأننا يتامى، ملناش حد. لو كان ليكي أهل كانوا دوروا عليكي من زمان، لكن انسي. لا، مش هنسى. أنا عندي أمل وهيفضل أملي في ربنا كبير. انت عارفة إن بحلم كل يوم بشاب طول وعرض وسيم قوي، كنت في مكان كله نار وهو جري بسرعة وشالني من وسط النار دي وأنقذني وأخدني المكان فيه جنينة وجميل قوي وكمان في بحر. انت عارفة، نفسي بس يكون ليا أوضة تكون ملكي لوحدي زي بقية البنات. وفجأة وهما بيتكلموا سمعوا صوت الست اعتماد: يلا يا بت انت وهي قاعدين عمالين ترغوا، تعالوا لي فورا، ليلتكوا سودا. وفضلت تزعق بأعلى صوت لأنهم اتأخروا عليها، لأن في الميعاد ده بينضفوا الملجأ كله كل البنات. اه يا اختي، قاعدة انت وهي عمالين تتودودولي وسايبين كل البنات فوق عمالين ينضفوا. انت وهي تقعدوا هنا وتنضفوا الملجأ اللي من تحت كله، وكمان تنزلوا المخازن تنضفوها كلها، وإلا هكب عليكم مية ساقعة في عز البرد. خليني اخلص منكم وارتاح، اصل انتوا مش عاجبيني ومش مظبوطين كده. بتفضلوا تتوددوا مع بعض في الأوضة، بس لازم اعرف انتوا وراكوا ايه يا بنت لا، من غير ما تشتمي. الله أعلم، هم أكيد دلوقتي ميتين، حرام تشتمي حد ميت. وبعدين هو احنا موجودين هنا في الملجأ بس علشان ننضف؟ أيوة يا أختي، بس علشان تنضفي. انت موجودة هنا علشان تنضفي الملجأ ده، وكمان مقابل ده كله ما انت يا أختي بتتعلمي ووصلتي لثانوي كمان. بكرة نشوف لك عريس من الملجأ اللي جنبنا وتتجوزي ونرتاح منك. أما البنتين ابتدوا فعلا ينضفوا وكانوا بيسمعوا الكلام، لأن اللي بترفض ولا ما بيعجبهاش الكلام بياخدوها وبيرموها في الحبس الانفرادي اللي هناك ده، وبتقعد في السجن لوحدها. ألو، عرفت توصل لحل؟ بجد؟ يعني انت عرفت مكانها؟ تمام، اديني العنوان. وراح فعلا الملجأ. أهلا وسهلا، أهلا يا حضرة الآغا، أنا مبسوطة جدا إن حضرتك نورتنا، نورت الملجأ كله. حضرتك دايما بتدفع فلوس كتير قوي تبرعات هنا. علشان كده أنا جاي وعندي أمل كبير في ربنا ثم فيكي تدوري معايا. من الآخر كده أنا جاي
عايز بنت عمي وعرفت إنها موجودة هنا. إيه؟ بنت عمك؟ طيب، بنت عمك اللي قالوا لك إنها موجودة هنا اسمها إيه؟ شكلها إيه؟ يا ترى والدها اسمه إيه؟ علشان أقدر أساعدك. ها؟ لأ، أنا معرفش أي حاجة. هي كانت لسه طفلة صغيرة، في وحمة في كتفها. أيوة أيوة، وحمة. طيب، الوحمة دي عبارة عن سمكة صح؟ لو فعلا يبقى هي البنت دي موجودة معانا هنا في الملجأ. رد وقال: وانيش عرفني سمكة ولا مش سمكة، نادلها فورا. وفعلا نادلها، وأول ما جت اتصدمت لأن هو ده نفس الشخص اللي كانت بتحلم بيه دايما. طلع عندك عيلة، انتي تكوني بنت عم الآغا، ده عمدة الصعيد كلها وكبير الصعيد. ما شاء الله، انتي طلعتي محظوظة. معقول؟ أنا ليا عيلة؟ أنا كنت بحلم بكده من زمان، بحلم إن يكون ليا أهل وعيلة. طب انتوا فين؟ ما دورتوش عليا ليه من زمان؟ ليه سايبيني في الملجأ ده لوحدي؟ بنادي طول الليل، لحد فيكم يمكن يسمعني. ليه؟ اللي سبتوني في الملجأ ده؟ ليه ما دورتوش عليا؟ حرام عليكم. وفضلت تعيط. أما الآغا قرب عليها وصعبت عليه جدا، لكن طبعا ما حطش إيده عليها لأنه بيفهم في الأصول. احنا دورنا عليكي كتير جوي أول ما عرفنا، لأن احنا لسه عارفين من يومين انت مش بس من عيلة كبيرة، انت عندك أملاك وعندك أراضي، يعني تقدري تشتري الملجأ ده باللي فيه وتشتري 10 عليهم. انت غنية جوي. أما الكل كان مصدوم ومتفاجئ. ها؟ غنية؟ أنا عارفة طبعا إن أنت كنت معانا طول السنين دول، ويعني أكيد يعني شفتي مننا أيام حلوة، ويعني شايفة إن الملجأ محتاج توضيب ومحتاج مصاريف، طبعا هتساعدينا صح؟ أيوة طبعا، أمال إيه؟ ده احنا دايما كنا بنعاملها أحسن معاملة، والله. أحم. وبعدين كمان انت ما تنسيش بقى علشان تديني الحلاوة، أنا اللي رحت بشرتك وجبتك علشان تقابلي ابن عمك. انت من أغنى أغنياء البلد. أنا لو أطول أدفنكم مكانكم مش هتأخر أبدا. انتوا عملتوني أسوأ معاملة. كنت شغالة هنا بلقمتي، بتدوني العيش الناشف مقابل إني أنضف الملجأ كله. حتى التعليم كنت ببوس إيديكوا كل يوم علشان تدخلوني الفصل وتعلموني. أنا بكرهكم. كل اللي عملتوه فيا عمري في حياتي ما هنساه. انتوا مستحيل تشوفوا مني أي خير. أي حد أذاها أو ضايقها حتى ولو كانت بكلمة أو بنظرة هيتحاسب، والملجأ ده هنشوف له أي مديرة تانية غيرك. وانت يا ست هانم هتطردي من الملجأ وتروحي بقى تشتغلي خدامة في أي حتة تانية. ستك عشق هي اللي بإيديها تعمل أي حاجة فيكي. لأول مرة عشق تحس إن أخيرا ليها ظهر وسند، وحد بيدافع عنها، وحد عامل لها كرامة وقيمة. ابتدى يكبر قوي في نظرها، وركبوا العربية أخيرا وكان في طريقهم للصعيد. هو إحنا رايحين فين؟ إحنا دلوقتي رايحين الصعيد. أهل أبوكي كلاتهم صعايدة، اللي هو عمك. أمك بقى تكون من مصر، الله يرحمهم هما الاتنين. بس لازم تروحي هناك علشان تعيشي معانا، مستحيل نسيبك لوحدك تاني. ولا انت بقى مش حابة تروحي الصعيد؟ ردت وقالت: لا، مين قال كده؟ بالعكس، ده أنا متفاجئة. أنا كنت ساعات بسرق الموبايل من عنايات وأخده وأفتح الروايات وأتفرج عليها، وبشوف الأبطال الصعايدة، وكمان بشوف الصعيد دي بلد حلوة قوي وكلها زرع وجميلة، ورجالتها كمان رجالة شجعان قوي. جوي جوي يا ولد أبوي. وفضلوا يضحكوا هما الاتنين، وكمان هي كانت مبسوطة قوي. وأخيرا وصلت الصعيد. عمها أخدها في حضنه وانهار من العياط. كان لقاء مؤثر جدا. أنا آسف يا بنتي علشان سبتك كل الفترة دي، بس أنا كنت فاكرك ميتة. أول ما عرفت إنك عايشة وإنك موجودة في ملجأ، خليت الآخا بنفسه يدور عليكي في كل مكان. أوعدك يا بنتي إني مش هتخلى عنك، واديكي كل حقوقك وورثك من أبوكي، وتعيشي حياة زينة زيك زي بقية البنات. والله يا عمي أنا مش مصدقة نفسي، حاسة إني بحلم. أنا حلمت بيكوا واحد واحد، حلمت بنفس الوقفة دي ونفس الحضن ونفس الدفى اللي أنا حاساه دلوقتي. الحمد لله يا رب. أوقات كتير كنت دايما قلبي بيقولي إني ليا عيلة وليا أهل. صح،
صح يا بنتي. ايه بقى الحزن اللي انت فيه ده انت وعمك؟ بقول لكم ايه، من هنا ورايح مش عايزين نكد ولا حزن ولا زعل ولا دموع. يلا يا ستات، عايزين نجهز الذبايح، هنوكل البلد كلاتها لله، علشان عشق الجميلة نورتنا ونورت البلد كلاتها. ربنا ما كرمنيش ببنت وانتي بنتي. عفارم عليك، عفارم عليك يا أغا. كنت عارف كويس قوي إنك مش هتسيب لحمك، وإنك هتدور عليها في كل مكان لغاية ما تجيبها هنا. أوامرك يا أبوي، تربيتك. أما عشق كانت فرحانة جدا لما ودوها أوضتها. الأوضة دي اتجهزت من أول وجديد في يومين 2 بس. كل حاجة فيها الآغا بنفسه أشرف عليها، حتى ألوان الدهان والحيطان والسراير هو اللي عملها لك. ياه، في الملجأ كنا بنتين بننام على سرير واحد، والسرير كان صغير قوي. وكمان أوقات لما كان بيكون في بنات كتير كنا بننام 3 في نفس السرير. لكن عمري في حياتي ما تخيل إني هيكون ليا أوضة لوحدي. يا حبيبتي يا بنتي، عارفة إنك شفتي وجسيتي كتير جوي، بس ما تقلقيش، انت في حمايتنا وفي حضننا يا بنتي، ومستحيل نستغنى عنك أبدا. هنعيشك أحسن عيشة ونجيب لك كل اللي نفسك فيه. والله ما نفسي في أي حاجة. اللي أنا فيه ده أكتر من اللي بحلم بيه طول حياتي. طول عمري بحلم بدفى وعيلة وأوضة من 4 حيطان. معلش يا حبيبتي، انت من هنا ورايح كل حاجة تطلبيها من ناني أو من الآغا. هو يبان إنه حاد حبتين، لكن هو طيب جو، وكمان هيعمل المستحيل علشان يريحك. أما بقى عشق طلبت منهم هدوم، وهم طبعا كانوا مجهزين لها كل حاجة تخص البنات. لبست البورنوس بعد ما أخدت الشاور، وفجأة لقيت الباب اتفتح ودخل الآغا. لف وشه بسرعة. أني آسف، يعني ما كنتش أتخيل إنك موجودة هنا. أني ناسي أصلا إنك موجودة. كل يوم كنت باجي هنا علشان أشوف إيه التزامات الأوضة، عن إذنك. ومشي بسرعة وهو مكسوف قوي. ما كانش لازم أعمل كده. كيف يعني أدخل الأوضة وما خبطش؟ بس والله كنت ناسي خالص إنها أصلا موجودة معانا هنا. كل يوم أدخل الأوضة علشان أشوف ناقصها إيه قبل ما هي ترجع. لكن اللي حصل ده عيب قوي. استغفر الله العظيم يا رب. انا مش عارفه ايه اللي حصل ده. هو ازاي شافني كده؟ انا مكسوفه قوي منه. هو انا ازاي اصلا هجيب عيني في عينه بعد اللي حصل؟ وحاولت تتأقلم على الوضع، وحاولت تنام وتنسى اللي حصل. والأول يوم تحط دماغها على مخدة ناعمة وطرية وفرش ريحته جميلة ونظيفة، وتنام نوم عميق. تعالى يا آغا، رايدك في موضوع مهم جوي أنا وأمك. اقعد يا حبيبي. خير يا ابوي؟ اتفضل. في حاجة؟ خير يا ولدي إن شاء الله. بص يا ولدي كده، ومن الآخر إحنا رايدين نجوزك، وبصراحة الفكرة دي في دماغنا بقالها كتير جوي، وسألنا على بنات كتير، لكن مع الأسف ما كانتش في بنت مناسبة لينا ولعيلتنا. لكن البنت المناسبة جات لغاية عندينا، وهي لحمك، عشق بنت عمك، لازم تتجوزها يا ولدي. نعم. أتجوز مين؟ عشق؟ دي عيلة صغيرة، دي قد ركبتي، دي لسه في 3 ثانوي. كيف اللي بتقوله ده يا ابوي؟ انت مش عارف فرق السن ولا ايه؟ وبعدين انا اصلا مش رايده اتجوز، انا كده مبسوط. لا، مبسوط كيف يا ولدي؟ انت دلوقتي بقى عندك 27 سنة، يعني خلاص كبرت. هنستنى لما يكون عندك 30 سنة علشان تتجوز؟ ونستنى كمان على ما تخلف؟ لا يا ولدي، لازم نكبر العيلة دي. وبعدين أنا شايف إن البنت دي محتاجة لك، أنت الوحيد اللي تقدر تحافظ عليها وتصونها. أنا وأمك مش هنعيش كتير، ولما نموت هنكون جلجانين عليها. أيوة يا ولدي، البنت غلبانة وطيبة قوي، ودخلت قلبي من أول ما شفتها. دي يا ضنايا يا حبة عيني، أول ما شافت الأوضة فرحت قوي. يعني هي بنت غلبانة وراضية بجليله، مش هتتعبك معاها ولا هتضايقك. بالعكس، أنا شايفة بقى إن انتوا الاتنين لايقين على بعض جو، وإن البيت زي الفل. ها، قلت إيه يا آغا؟ رد الآغا وقال: قلت لا إله إلا الله. انتوا أول مرة في حياتكم تجبروني على حاجة، ويوم ما تجبروني على الجواز. إزاي؟
ازاي هتجوز واحدة اصلا ما كنتش اعرفها من قبل كده، ولا هي تعرف حاجة عني ولا انا اعرف حاجة عنيها. انا عارف ان هي بنت غلبانة، بس تتجوز غيري؟ لا، هتتجوزك انت. ما عنديش حد تاني. اتكلمت معاك بهدوء بما فيه الكفاية وانت مش مقتنع، يبقى هو ده الحل الوحيد. هتتجوزها يعني هتتجوزها يا اغا، يوم الخميس الجاي كاتب كتابك عليها. وفعلا طلعوا علشان يقولوا لها على الخبر ده وياخدوا رأيها. أول ما شافتهم فرحت جدا. أهلا يا عمي، أهلا يا مرات عمي، تعالوا اتفضلوا في أوضتي المتواضعة. رد عليها عمها وقال: أنا مش عايز ضيافة يا بنتي، أنا جاي هنا في مهمة حلوة جوي وهتفرح الكل. أنا بطلب إيدك ليد ولدي الأغا تتجوزيه. أتجوزه؟ يعني إيه تجوزه؟ ها؟ يعني مش عارف أقول لك إيه يا بنتي، بس يعني جواز. عمرك ما سمعتي يعني إيه جواز؟ يعني أنتي تتجوزي راجل وتخلفوا وتعيشوا حياتكم. ما تقولي لها حاجة يا حاجة. طيب يا حاج، خلاص سيبني أنا أتحدث معاها. روح أنت تتحدث مع الأغا وسيبها لي. اقعدي يا حبيبتي، أنا هفهمك يعني إيه جواز. يعني إنك تعيشي مع راجل تصونيه وتحافظي عليه، وهو كمان يحافظ عليكي ويكون جوزك وأمانك وسندك وظهرك، وانت كمان تكوني ملجأه وقت الزعل والحزن. ايه يعني ايه؟ انا مش فاهمة حاجة. يا بنتي حاولي تفهمي. يعني الراجل ده هتتجوزي انت وهو، وبعد فترة هتجيبوا أطفال وتكونوا أسرة، ربنا يسعدكم. وجه يوم الحنة. أما بقى عش كانت لابسة فستان جميل وزي القمر، ودي تكون بنت خالة الآغا، كانت معاها في كل خطوة. الزفت اللي انتي لابساه ده، وشعرك باين كيف، ولحمك اللي باين ده، كيف يعني الرجالة يتفرجوا عليه؟ لحمك ده لازم يكون غالي، غالي قوي، لأنك مرت الغالي، مرت الآغا. فاهمة يعني ايه؟ تاخدي بالك بعد كده من كل تصرفاتك. أنا أنا أسفة، بس نورهان هي اللي جت معايا واخترنا الفستان وما قالتليش حاجة. قالت لي يعني إن الفستان حلو. أما نورهان كانت مصدومة جدا. وانت يا ست نورهان كيف ما نبهتهاش لحاجة زي كده؟ وانت عارفة كويس قوي إن مرات الأغا لازم ما يكونش فيها غلطة، وعارفة سلو البلد والعادات والتقاليد. طب هي من مصر وانت مش من هنا من الصعيد وفاهمة كل حاجة، كيف وافقتي؟ انا اسفه يعني يا اغا، ما كنتش اقصد حاجه، بس انا عارفه ان هي مصرويه، او عارفه يعني ان هي اصلا مش محجبه، ولما اختارت الفستان ده قلت لها حلو. اني اسفه. لكن ما ردش عليها، واخد عشق من ايديها وطلعها على اوضتها، وكان معاه شنطه. انا عامل حساب كل حاجه، وعامل حساب اليوم ده، وعارف انك مش فاهمه حاجه في حاجه، علشان كده انا هسامحك. الفستان ده تلبسيه، ومن هنا ورايح تلبسي الحجاب. حاضر. وفعلا لبست فستان طويل ومحتشم ومقفول، ولبست الحجاب، وبالعكس كان ظاهر جمالها كمان وكمان. دخلت نورهان. ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ده انت زدتي حلاوة يا بنت، كأنك دخلتي عملتي عملية تجميل وخرجتي على طول. بس هو اللي بيزعقلي، كل ما يشوفني يتخانق معايا ويزعقلي. طيب أنا إيه ذنبي؟ ما كنتش هعرف إن هو عايزني أتحجب. أنا أصلا كان نفسي أتحجب من زمان، وعرضت عليهم في الملجأ لكنهم رفضوا، والله ما بإيدي. وانت مش فاهمة، هو زعل وبيزعجلك ليه؟ بيغير عليكي يا هبلة. بيغير؟ يعني ايه بيغير؟ والله ما زغزغته. اه يعني يما، يعني يما يا اللي هنجلط يما، تزغزغي مين يا بنت؟ اقصد يعني ان انتي دلوقتي بقيتي مرته، يعني بتاعته، ملكه. يعني الراجل اللي بيغير على مرته او حاجة بتاعته يبقى حاجة حلوة جو، يبقى هيحبك يا بيت. الآغا أول ما شافها وهي قاعدة في وسط الحريم أخدها على جنبه وقال: أيوة كده، النور بيشع من وشك، انت كده حلوة وزي القمر. ها؟ أقصد احنا اتأخرنا عليهم، يلا بينا بسرعة نروح على المعازيم. وبعد 3 أيام بالظبط كانوا قاعدين في الكوشة، وهي لابسة الفستان الأبيض وفرحانة قوي بالفستان الأبيض وهي لابساه. أما الآغا أخدها وطلع على الأوضة. عشق كانت خايفة،
لأنها لأول مرة تقف مع شخص والمفروض إنه يبات معاها في نفس الأوضة، وكانت مكسوفة ومتوترة جدا. أني هنزل دلوقتي لغاية ما تغيري خلجاتك وأبقى أرجع تاني. وسابها فعلا وخرج. أما عشق ما كانتش عارفة حاجة في أي حاجة، كانت فاهمة بس إنه هيبات معاها في الأوضة، ومجرد التفكير كان بيقلقها وبيتعبها جدا وبيرعبها. لبست بيجامة وقعدت على السرير واتخضت جدا أول ما فتح الباب ودخل. أول ما شافها اتخضت قال: خير، شفتي عفريت ولا ايه؟ هو أني بخوف للدرجة دي؟ أول مرة أعرف إني مرعب كده. ها؟ أنا مش خايفة منك، بس بصراحة خايفة منك. انت كل ما تشوفني تزعقلي، وبيبقى شكلك يخوف قوي وانت بتزعق، مع اني اصلا ما عملتش اي حاجة. انا والله ما كانش قصدي. خلاص، انسي اللي حصل الصبح، واني اسف على كل اللي عملته معاكي. عارف انه مش ذنبك. اني هروح اخد دش وارجع. وفعلا اخد دش ورجع. لبس الترنج بس ما لبسش حاجة من فوق، واول مرة تشوفه بالشكل ده اتخضت جدا برضه وقامت وقفت. ها، برضه انتي كل ما تشوفيني هتتخضي بقى ولا ايه؟ اني جوزك، عارفة يعني ايه؟ ردت وقالت: ايوه، مرات عمي قالت لي جوزك يعني هيقعد معاكي في نفس الأوضة وهينام جنبك على السرير. انا يعني معلش، بس علشان انا دايما متوترة ومرتبكة، ما تزعلش مني، انا اسفة والله. بطلي تتأسفي، كل ما اتكلم معاكي في حاجة تتأسفي وترتبكي. ايه هاكلك؟ شايفة وحش قدامك؟ بقولك ايه، يلا نامي، خلينا نتخمد في الليلة السودة دي. وفعلا راح اتغطى بالبطانية ونام. نام جنبها لأول مرة. أما عشق فضلت صاحية، ما نامتش جدا وعمالة تبصله لغاية ما طلع النهار. فاق ولقاها صاحية، ما نامتش من امبارح تماما، واستغرب جدا وقال: هو انتي لسه صاحية من امبارح؟ ايه يا بنتي، انتي زومبي، انتي مش طبيعية على فكرة. لا، اصلي يعني اول مرة انام جنب شخص غريب، ويعني علشان كده انا مكسوفة. غريب؟ اني جوزك يا متخلفة. اقول لها اهدي، دي مش فاهمة حاجة في حاجة. اني بس اعمل ايه؟ ابوي السبب، مجوزني حتة عيلة صغيرة مش فاهمة حاجة. انا عيلة؟ لا مش عيلة، انا عندي 18 سنة. انا لازم ادخل الحمام، لازم. وطلعت تجري بسرعة جدا ومشيت جري من قدامه، لانها مرتبكة جدا ومكسوفة من الوضع اللي كان فيه. اما يوسف استغرب جدا منها. هو ايه ده؟ دي مجنونة ولا هبلة ولا بتدعي انها طفلة؟ انا مش فاهم حاجة. معقول في حد في الزمن ده مش عارف يعني ايه جواز؟ اما بقى يوم الصباحية خرج الآغا ودخلت حماتها وكمان نورهان. قوليلي يا بنتي، إيه اللي حصل؟ عملتوا ايه؟ خلاص يعني كل حاجة الحمد لله. ردت عليها وقالت: حاجة ايه؟ لا حول ولا قوة الا بالله. بص يا بنتي، يعني انتوا الاتنين امبارح يعني قضيتوا يوم جميل مع بعض وخلاص، يعني الموضوع خلص كده ولا لسه؟ ردت وقالت: موضوع ايه؟ هو ايه اللي خلص ولا لسه؟ انا مش فاهمه حاجه. لا، كده كتير عليا، والله يا رب كتير عليا جو. قلتم ولا اجيب للطعم بالكهرباء؟ انا خلاص شاشة هدومي منك يا بت. هو انت ما كنتش بتتحدثي مع اي بنات واصل؟ انت كانوا جافلين عليكي في لا، هاني اعصابي تعبت. خلاص، روحي انت دلوقتي واني هتحدث معاها وهفهمها كل حاجه. اني البت بنوت فاهمه كل حاجه، انما هي مش عارفه حاجه في حاجه، سيبيها لي. او النبي يا بنتي اتحدثي معاها لحسن هتجلطني بدري، وبعدين ربنا يتولاكي بقى. انا عارفه انك هتتشلي النهارده. يلا عن اذنكم. بص يا عشق، انا عايزه افهمك حاجه كده بالراحه، واحده واحده. يا حبيبتي، انتي وجوزك يعني ما بتتفرجيش كده على روايات؟ ما بتشوفيش هما الاتنين وهما بيقعدوا جنب بعض بيقولوا كلام حلو لبعض وكده يعني؟ ايوه، كنت بتفرج، بس عادي زي الاخوات اكيد. امال يعني هيحصل ده ليه؟ انا اصلا مش عايزه اعمل كده. انا اصلا مكسوفه وبخاف منه، واول مره ينام جنبي حد غريب. غريب؟ احي، أني تعبت. لا، ده أني جالي صداع مين ده اللي جالي جراح؟ وانتوا ليه بتتكلموا كلام انا مش فاهماه؟ مش فاهمه حاجه.
بصي يا حبيبتي، أنا هفهمك. رايدة أسألك سؤال. انتي رايدة جوزك يتجوز عليكي ويجيب واحدة تانية يعني في القصر، تلبس له أحمر وأخضر وتحط مكياج وتجربوا ليها، ولا رايدة إنك تكوني الوحيدة بس اللي في حياته؟ وقامت فتحت الدولاب وجابت لها دريس قصير. هو ده هو ده بقى اللي بتحدد عليه. يعني تلبسي الفستان ده بالليل، تلبسي جزمة بكعب وتحطي مكياج وبرفان بقى، وأول ما تشوفيه تتدلعي عليه. ها؟ أنا ألبس القصير ده؟ لا عيب، حد غريب يشوفني وأنا لابسة اللبس القصير ده يقول عليا إيه؟ إن أنا بنت مش محترمة. عيب الكلام اللي بتقوليه ده. لا، أنا خلاص تعبت، حطيت يدي في الشج منك. يا بنت هتشليني، حرام عليكي. افهميني بقى، انت لازم تلبسي لبس من ده لحسن جوزك يتجوز عليك يا موكوب. بصي بقى، انت بالليل عايزاكي تقولي لي عملتي ايه. طيب حاضر، زي ما قلتلك كده. برافو عليكي. اسمعي مني الله يهديكي، جوزك أغى البلد كلاتها، وحريم البلد كلاتها يموتوا عليه وبيتجننوا كده لما بيشوفوه. بس حاولي تكسبي جوزك. وفعلا سمعت كلامها ونقت دريس قصير من الدولاب، وكان مكشوف جدا وبارز أنوثتها وجمالها، والأول مرة تشوف نفسها بالشكل ده. حتى بصت لنفسها في المراية ما كانتش عارفة نفسها. أما الآغا رجع من الشغل ودخل أوضته وشافها بالمنظر ده، اتصدم تماما. ما كانش يتوقع إنها تعمل كده أبدا. إيه ده؟ كيف عملت كده؟ في حد رفع عليك السلاح علشان تلبسي كده قدامي ولا إيه؟ ها؟ لا، بس هم قالوا لي أنا لو ما لبستش اللبس ده أنت ممكن تتجوز عليا. وهو أنت ممكن فعلا تتجوز عليا يا آغا؟ لا، مستحيل اتجوز عليكي. افهم منك دي ان انت لابسه اللبس ده علشان تكوني مرتي حلالي رسمي، صح؟ ها؟ انا بصراحه مش فاهمه حاجه ومش فاهمه اللي انت بتقوله ده، بس هم قالوا لي لازم تلبسي اللبس ده علشان جوزك ما يتجوزش عليكي. هتفضل معايا ومش هتتجوز عليا؟ انا لبست اهو. ايوه، هفضل معاكي ومش هتجوز عليكي يا حلوه. انا شكرا، متشكرة قوي. أول مرة حد يقولي إني حلوة، وأول مرة أشوف نفسي حلوة وأنا لابسة كده. ما تقلقيش، أنا هفهمك كل حاجة دلوقتي وهعلمك كل حاجة. وهما الاتنين غرقوا في عالمهم. أما عشق أول مرة تحس إنها مبسوطة قوي كده. فهمتي بقى يعني إيه جواز، ويعني إيه تكوني مرتي حلالي. اتكسفت جدا عشق وغطت وشها بالبطانية، أما هو شايل البطانية من على وشها. خلاص بقى، على فكرة أنا كنت هروح أصوت وألم الناس كلها علشان أقول لهم إن أنت عايز. عموما خلاص، أنا مش حابة فكرة الجواز ده. بقول لك إيه، سيبني في حالي، أنا هروح أوضتي. وبعد فترة يوسف قدم لها في الجامعة ودخلت كلية تجارة، وفي الوقت ده كانت حامل في الشهر الثالث، وكان بياخدها من إيديها ويوصلها لغاية الجامعة ويرجعها كمان. وبعد 5 سنين، بقول لك ايه، انت وحشتيني قوي. ما تيجي نعمل اي حاجه كده، نودي الواد ده تحت عند جده وجدته، هما بيحبوه. سيبيه لهم النهارده، وانما انا وانت لوحدينا. ها؟ تنام فين يا اغا؟ لا، انا عندي حاجات كتير اعملها، وبعدين ما انت عارف اني عندي امتحانات ولازم اذاكر. ولا عايزني اسقط بقى يا اغا؟ ها؟ لا، مش رايدك تسقطي، بس أنا كمان ليا فيكي وانتي مرتي حلالي. ولا تحب أفهمك يعني إيه زواج، ولا نسيتي؟ لا يا آغا، مش عايزة منك حاجة ولا عايزاك تعرفني. أنا دلوقتي بقيت أستاذة ورئيسة قسم وفاهمة كل حاجة. سلام يا آغا. وبسيته في خده وطلعت تجري بسرعة جدا. قلتلك تعالي هنا. عشق عشق، ماني مش هسيبك النهاردة، هجيبك يعني هجيبك. طيب اصبري عليا. وفضلوا يجروا من بعض هما الاتنين. ولحد هنا تكون نهاية روايتنا السعيدة. يا رب تكون عجبتكم. أتمنى لو عجبتكم يا ريت ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس على كلمة الكل علشان يوصل لكم إشعار أول ما ننزل رواية جديدة. وكمان ما تنسوش تقولوا لي آرائكم في التعليقات
وكلامكم الجميل اللي دايما بيساعدني، وتقولوا لي رأيكم، حبيتوا القصة ولا لأ، وحابين القصة القادمة تكون بتتكلم عن إيه. ألقاكم في رواية جديدة يا أجمل إخوات في الدنيا. مع السلامة.